ونيجي للحلو تبعنا لليوم. اليوم بدي اعمل معكم قطايف المحشية مقلية، وعندي هون قطايف عصافيري بالقشطة. هلا بدي اعمل القطر. هون بالطنجرة بحط كاستين سكر، حطيت اول كاسة وهي تاني كاسة، وبدي احط عليهم كاسة كاملة مي، يعني كاستين سكر وكاسة مي. وبدي احط عصرة ليمونة او رشة صغيرة ملح الليمون، وبدي احطهم على النار لبين ما يغلوا. هلا هيك حطيت القطر انا على النار، بستناه بس لبين ما يغلي. اول ما يغلي بوطي الحرارة عليه لمتوسطة، وبعير له ربع ساعة بالضبط. بعد الربع ساعة خلاص بطفي عليه وبكون القطر عنا جاهز. طبعا هذا القطر سادة من غير ولا اي نكهة. بتحبوا تحطوا له ماء زهر، ماء ورد، زعفران، في ناس بيحبوا يحطوا له عود قرفة او هيل، اللي انتم بتحبوه بتقدروا تضيفوه. انا راح اخليه سادة. نيجي هلا للحشوات. بدي اعمل حشوة بالجبنة وحشوة كمان بالجوز او المكسرات مثل ما انتم بتفضلوا. هون في عندي حشوة الجبنة، اي نوع جبنة بيضة تبع القطايف، بتكون هيك مكتوب عليها جبنة قطايف، سواء من جنيدي او من حمودة، اي براند انتم بتفضلوها. المهم جبنة قطايف لانه بتكون محلاية وما لها مالحة. بعدين بدي احط عليها معلقتين 3 سكر، وبدي اقلبهم. وهيك بتكون حشوة الجبنة جاهزة. طبعا بتقدروا انتو تحطوا لها حبة البركة اللي هي القزحة مثل ما انتو بتحبوا، بس انا بفضلها هيك. بنحركهم كلياتهم مع بعض. طبعا نسيت خبركم انه لما بناخذ الجبنة من الكيس او من العلبة تبع الجبنة لازم نصفيها من المي كتير كتير منيح. هلا نيجي لحشوة الجوز. هي عندي انا جوز حمصته، بتقدروا من غير تحميص، بتقدروا اي نوع مكسرات كمان تضيفوه معها. انا رح احط بس الجوز. كسرته بهي الطريقة، شايفين قديش الحبات. وحطيت معلقتين سكر، وحطيت كمان شوية قرفة، وبدي احط كمان معلقتين جوز هند كمان بيعطيها طعم كتير طيبة. وبدي اقلبهم هي الحشوة كلياتها مع بعض، وهيك بتصير عنا حشوة جاهزة. بنقدر كمان نضيف لها زبيب الصغير او زبيب الجامبو اللي متوفر عندكم. هلا كمان انا رح ضيف لها زبيب، بيطلع كتير طيب معها. ضفت الزبيب كمان، وهيك صارت حشوة الجوز جاهزة. هلا بدي اورجيكم كيف رح احشيها. باخذ حبة القطايف بحط فيها معلقة صغيرة او حسب حجم الحبة، وبعدين ببلش سكرها. سكروها كتير كتير منيح مشان شو ما تفتح معنا بالقلي. هي الطريقة. هيك صارت عندي جاهزة. ونفس الشي كمان للجوز. هلا بدي بلش اعمل بالقطايف العصافيري. سكرتهم هيك نص تسكيرة، وبعدين بجيب قشطة ايمر وبحطها بهذا الطريقة، وبعدين بصفها. شوفوا هالصحن ما احلاه، نجمة وهلال. اخذته من الشويخ مول الجراند ستور، كتير حلو، وحلو كمان لرمضان. فبدي صفي القطايف العصافيري هلا وحط القطر هون. هاي قطايف العصافيري صارت جاهزة. عملت بالنوتيلا وبالقشطة، وطبعا التوفي حطينا عليهم فستق حلبي. طبعا هن احلى بالفستق الحلبي، بس ولادي كمان ما بحبوه. بس شوفوا ما احلى منظرهم. وهون هلا هون بهي النجمة رح نحط القطر. ما بياخدوا كتير وقت، بس تقليبتين هيك يصير لونهم اشقر، وبعدين بنحطهم على ورق المطبخ او فاين المطبخ. وهيك بعد القلي. وهلا بعدين انا بدي اغطسها بالقطر اللي عملته معكم، وحطها بصحن التقديم. طبعا ما بخبركم على الطعمة، ولي بتشهي تشهاي.